هاد الصباح رجعت ندخل لكم في واحد الموضوع اللي كلشي كيعتبره جد عادي، الا حتى كتجي الفاتورة ديال الكهرباء ديال هاد الوقيته ديال البرد. في ايامات البرد اللي خصنا نعرفو حنا دائما راه كنهضر عليها، وهضرت على هادي شي 3 د المرات، ولكن كنجبر بزاف ديال الناس عندهم نفس الشكاية، نفس الهضرة، كيهضروا على نفس الحاجة. السيد كيخلص 100 150 درهم في الشهر، كيجي هاد la période بالخصوص ديال شهر 12 شهر 1 وكتطلع له الفاتورة. اول ما كتشوف داك الفاتورة اش كيبان لك قبل عينيك؟ كيبان لك بان هاد السيد راه استعمل السخان الكهربائي، ال chauffage électrique. هذاك الشوفاج كيكون السبب ديالو اما كيكون الشخص عنده شي تربيه صغيرة، شي وليد شي عاد خلاق ولا شي حاجة، او لا عنده شي اب او لا شي ام، شي راجل كبير في الدار مريض، كيجي كيمشي كيشري داك السخان الكهربائي ديال les éléments. وما حنا ما عندناش داك الثقافة، مازال كنعاودها، الثقافة ديال la plaque signalétique، داك البلاكه اللي كتكون من اللور كيكون فيها المعلومات الخاصة بداك الاله. اي اله بغينا نشريوها خصنا نقراو في الظهر ديال داك البليكه الصغيرة، بحال كيسميوها البيستينا في الطوموبيل، كيكون فيها سميتو الكود ديال السيارة. هكاك بالنسبة للاله الكهربائية كيكون فيها le nombre de watts، شحال فيها بزاف د الحاجات، كيكون مثلا الصلاحية، شحال ال garantie، بزاف د الحاجات. حنا ما كنقراوش، ما عندناش داك الثقافة ديال تقرا البلاكه اللي لاصقه في داك الاله الكهربائية. الانسان كيشريها كيقول لا لا غير صغيور ما عنده ما ي consommer، كيشري كيحطو حدا الوليد التربية الصغيرة، او حدا الاب ديالو ولا حدا الام ديالو، ولا هو كيسخن به راسو في يامات البرد مثلا في بيت النعاس، ولا في الحمام ملي كيبغي يدخل يدوش ولا شي حاجة. هذيك كتجبر فيه 2000 واط مثلا، لان كتجبر فيهم minimum 2000 واط. 2000 واط خصك تعرف البوله د النيلو اللي كنقولوا حنا، داك البوله الطويلة د النيلو هذيك راه فيها غير 20 د الواط. 20 د الواط بمعنى لو قبضتي 2000 قسمتي على 20 تعطيك 100، بمعنى 100 بوله د النيلو انت شاعله في داك اللحظة اللي شعل داك الشوفاج الصغيور. كاين اللي كتجبر عنده تريبيه وداكشي كيخلي النهار كامل، او لا الوالدين مرض ولا شي حاجة كيخلي النهار كامل مشعول. خصك تعرفي راه الا خليتيه النهار كامل تقدر توصل 2000 درهم في الشهر، باش تعرف شنو كدير. يعني شحال من واحد طرح عليا هاد السؤال ومباشرة مشى حيد داك هادي وحطو في الركنه، قال لك اخويا ولاش؟ وخصنا نعرفو تا واحد الحاجة، ان داك الشوفاج كيدير كتجلس كتحطو حداك، هو مسخن لك رجليك لان كيسخن غير البلاصة اللي انت جالس فيها، اما النواحي اللي دايرة بها ما كايناش. بقيتي جالس كتسخن رجليك ركيباتك كدا، هادي راك حاس بالسخونيه. كتنوض كتحرك غير بلاصتك، تمشي لبيت واحد اخر، ولا بحال دابا بالنسبة للنساء تمشي للكوزينه ولا تقضي شي حاجة، كتخرج ما كاينش داك درجه الحرارة اللي كانت فيها، بمعنى اش غيوقع؟ غادي يضربك البرد غير في الدورة، غيضربك في الانفلونزا. دابا هاد الوقت اش غادير؟ شاريه هو 100 درهم ولا 150 درهم، غادي يضربك البرد، غتمشي للطبيب غتخسر واحد 400 ولا 500 درهم على راسك، وعاد غتعدي اللي داير بك، هذا ولدك، هذا بنتك، هذا خوك، هذا كذا، عاد غتعديهم. اذا ملي غاديش غادي يولي غتولي خسائر. لا، هذاك ال chauffage électrique، فهاد الشوفاج دير climatiseur في داك البيت ودير واحد درجه الحرارة وخليه، ملي كتوصل داك الدرجة كيسكت هو، ملي كتهبط على داك الدرجة كي démarrer هو وكيجيب لك فاتورة قل من داكشي، فهمتيني؟ هذا هو اللي قال لي كيقول داك السيد، كان كيقولها مادام مبقيناش نشوفوه، داك استهلك بلا ما تهلك. هي هادي، الانسان خصو يرد البال، لان الفاتورة شحال من واحد زاد. كاين شباب اللي عاد تزوج وكيشكي كيهضر على الفاتورة ديالو ولا شي حاجة، ومني كتشرح له كتبي كتقول له شوف اش كاين، شنو خصك دير وشنو ما خصكش، كيقول لك اخويا بناقص نزيد غطا فوق الحساب، كنغطي بجوج نغطي بثلاثة، كنغطي بثلاثة نغطي بربعه، ونكون صحي. هذا هو اللي كاين. وهذا اليوم الأول في رمضان، رمضان مبارك سعيد، وكل عام وأنتم بألف خير. نتمناو يكون الخير في المستقبل إن شاء الله، وتحياتي لكم ويومكم جميل.